يا ربي ما يشوفني حد يا ربي. اشفار عندك شفار، راني نقول لك شفار ما تبعوش. ايوا داخله خليه درك تخرج فيه. ايوا الا ما تبعوش انت انا غادي نتبعو. عندكو شفار، شفار عندكو. اوه يا شافتني شافتني تابعتني. ربي ما تشوفنيش فين ندخل، يا ربي ما تشوفنيش فين ندخل. تهنيت منها. السلام عليكم الشاف. وعليكم السلام لالا، مرحبا. كاين ما نقدر؟ باه الشاف، بغيت نشكي بواحد الولد شفار. تعرفيه؟ ما نعرفوش الشاف بصح نقدر نوصفو. واخا قولي لي كي داير. هو سمر ومحسن، لابس قلمونه وسروال كحل وسبردينه Converse. واخا سني لي في هاد الورق، من نشدوه نعيطولك باش تعرفي عليه ونكملوا البحث. واخا الشاف، الله يعاونكم. جيتها ولادي على سلامتك. اواه حنا جيت، خصك شي حاجة؟ لو وقفتك يا وليدي جيب لي الدواء يعطيك الستر، قتلتني الكحه. واخا حنا غادي نجيب. واخا وليدي الله يرضي عليك. الله هاد فين. واخا حنا شوفي غادي نمشي نجيبو ونجي. سلام اختي، اعطيني شي sirop ديال الكحه الله يحفظك. مرحبا. شحال في عمرها؟ مرة كبيرة اختي، مرة كبيرة. مرحبا. ها هو سيدي، دير معلقه في الصباح ومعلقة في الليل، وتحاول ما تشربش الماء موراه، الله يجيب شفاء. شحال اختي؟ عندك 53 درهم. واه نعطيك اختي. واه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كان غير قال لي ما عنديش نعطيه له نخلصو من جيبي. ايه والله يستر وصافي. عماد، عماد لا وليدي راه الدق. واخا حنا راني جاي. السلام عليكم، معك المحقق طه. عماد ياك؟ واه هو انا. علاش؟ غادي تجي معنا، كاين شكاية ضدك بتهمه السرقة. شكون الشاف؟ وعلاش؟ انا ما خوانتش الشاف، انا ما درت والو الشاف. وليدي شكون؟ والو حنا والو، غير الجاره راه بغات تسلم. الله يرحم الوالدين الشاف، ما تقولوا والو، راه مريضه وغادي تموت الا عرفت. روح هضر معاها ويلا رحنا نستناو. واخا الشاف راني جاي. حنا راني جاية حنا. شوفي غادي نمشي مع صحابي غير هنا ونجي، كلشي راه في الفريجيدان، غادي نجيب لك الدواء حداك والماء. الله يرحم الوالدين حنا. الو سوريا، رحنا جبنا عماد، بغيناك تجي تعرفي عليه واش هو ولا ماشي هو. حمادة جيب هداك. ايوا قولي لي هو هذا ولا ماشي هو هذا؟ هو سيدي والله لا هو هو. واخا ديه. سمعيش غادي نقولك على لا، هاد السيد ما لقينا عليه حتى شي سوابق، ما نبلغ عليه حد، ما عنده حتى حاجة، وانتيا ما عندك حتى دليل ثابت، ما عندك كاميرا مراقبة، ما عندك حتى حاجة اللي تثبت انه هو اللي خون. جيب لنا شي دليل ثابت وملموس، وديك الساعة نعرفو شنو نديرو معاه. يلا في هاد الساعة الله يعاونك لاله. شتي ولد الحرام خرج منها بحال الشعرة من العجين. بصح انا نوريك، الا ما تبعتكش ودخلتك للحبس ما نسماش. امهلك يا وليدي، بطيت جيت على سلامتك. انا كاع قلت راه غادي تبات مع صحابك، خلات عليك ونشطنت. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. حنا جيت غير كنت مع صحابي وصافي، كنا في القهوة كان الماتش وقعدت معاهم. راكي مزيانه؟ شربتي دواك؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله ولدي، الله يرضي عليك. انا شربت الدواء الحمد لله. راني جاية، حنا نمشي للسوق ونولي صافي. خصنا شي bricole هاد النهار عاوتاني. يا ربي نلقاه، كون نلقاه في هاد الايامات. لا تعرفي انا جايبه معايا التليفون ونصور. ها راه يا ربي، وكان دعيت شي دعوه. ها راه بلاتي نجبد التليفون. شتي هو عاوتاني جاي خون. هو شتي انا شدك. شديتك هنا تسكن. يوه انا عاوتاني نصور الدار. ها يلا ودوك عندي الدلائل. هاي هاي قصار ومزوج عاد. حاوش مزوج هاديك راه شيبانية، عرف كي تجيه. حشومة عليا والله الا حشومة عليا. هو مسكين كان يدير في مسبة حناه باش يتهلا فيها، يوفر لها الدواء ويوفر لها الماكل.